الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. الله سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت بديع السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت فاطر السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت خالق السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد اللهم لك الحمد بما خلقتنا ولك الحمد بما هديتنا ولك الحمد بما علمتنا ولك الحمد بما رزقتنا لك الحمد بالإسلام لك الحمد بالإيمان لك الحمد بالقرآن لك الحمد بأن بلغتنا رمضان
الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه فحمده عز للحامدين وشكره فوز للشاكرين وحبه زاد للمتقين ورحمته واسعة للعالمين وبابه مفتوح للطالبين وبطشه شديد بالمفسدين وعلمه محيط بالعالمين سبحان الذي من أكرم آدم بسجود الملائكة ونجى نوحا بسفينته وأكرم إبراهيم بخلته وفدى إسماعيل بذبيحته ونجى لوطا من عشيرته ورفع شعيبا بفصاحته وسمع يونس في ظلمته ورد يوسف بعد غيبته وأخرج لصالحا الناقة من صخرته وسخر لسليمان الريح بقدرته وخص محمدا صلى الله عليه وسلم بعروج لسدرته سبحان الذي دمر أصحاب الفيل بحجارته وأصحاب العاد بريحته وأصحاب الثمود بصيحته وكل ذلك من تقديره وحكمته سبحانك يا الله ما عبدناك حق عبادته وما قدرناك حق قدره وما قدرناك حق قدره وما قدرناك حق قدره وما شكرناك حق شكره وما ذكرناك حق ذكره فنسألك يا ربنا أن ترزقنا ذكرك آناء الليل وأطراف النهار وليلا ونهارا سرا وجهارا برا وبحرا سفرا وحضرا غنى وفقرا سبحانك يا الله يا ملك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا جبار يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله يا بارئ يا الله يا مصور يا الله يا غفار يا الله يا قهار يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا بصير يا ودود يا الله يا ذا الجلال والجمال والإكرام يا الله إلهنا إلهنا نحن عبادك وفقراؤك نحن عبادك وفقراؤك نحن عبادك وفقراؤك نسألك في هذه الليلة
فاستجب لنا نسألك في هذه الليلة فاستجب لنا وندعوك في هذه الليلة فاستجبنا ونستغفرك فاغفر لنا ونرجوك فارحمنا ونرجوك فارحمنا ونرجوك فارحمنا ونرجوك فارحمنا وأنت راض عنا يا كريم إلهنا يا من خلق فسوى وقدر فهدى يا من أمات وأحيا وأضحك وأبكى يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى إلهنا يا رب العالمين اللهم إن قولك الحق ونحن أقرب إليه من حبل الوريد ونحن أقرب إليه من حبل الوريد ونحن أقرب إليه من حبل الوريد وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء إلهكم إله واحد لا إله إلا هو لا إله إلا هو لا إله إلا هو الرحمن الرحيم اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آليت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت يا من يجير ولا يجار إليه يا من يجير ولا يجار إليه أجرنا من النار ومن خزي النار ومن كل عمل يقربنا إلى النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا قديم الإحسان اللهم إنا نعوذ بك من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تحول به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك وعافنا قبل ذلك وعافنا قبل ذلك اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا ومن تحت أرجلنا اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم
استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا مجيب الدعوات يا منزل البركات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشدد شملهم ومزق جمعهم وفرق بنيانهم وقتل شبانهم ويتم أطفالهم ورمل نساءهم. اللهم اجعلنا نخشاك كأننا نراك وأسعدنا بتقواك ومتعنا برؤياك واجمعنا مع نبيك ومصطفاك واجمعنا مع نبيك ومصطفاك واجمعنا مع نبيك ومصطفاك. اللهم زينا بزينة القرآن. اللهم شرفنا بشرافة القرآن. اللهم أكرمنا بخلعة القرآن. اللهم ألبسنا بخلعة القرآن. اللهم أكرمنا بكرامة القرآن. اللهم أدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. اللهم ارحم جميع أمة محمد بحرمة القرآن. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلاما وبكل جزء جزاء. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وأهلك أعداءنا ولا تخيب فيك رجاءنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يرحمنا. اللهم طهر قلوبنا وأذل عيوبنا واكشف كروبنا وتولنا بالحسنى واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم متعنا بالنظر إلى وجهك الكريم ولا تردنا خائبين ولا تردنا خائبين ولا تردنا خائبين. اللهم لا تخرجنا من هذه المسجد إلا بذنب مغفور ودعاء مقبول وسعي مشكور. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. عفوك يا عفو عفوك عفوك يا رحيم عفوك عفوك يا ستار عفوك عفوك يا غفار عفوك عفوك يا فتاح عفوك يا الله يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا مباركا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا متقبلا
وأنت راض عنا يا كريم. اللهم إنا نعلم أنك تنزل في هذه الليلة الآخر إلى سماء الدنيا وتقول هل من سائل فأعطيه، وهل من داع فاستجب له، وهل من مستغفر فاغفر له، وها نحن ندعوك فاستجب لنا، ونسألك فأعطنا، ونستغفرك فاغفر لنا، واغفر لنا أجمعين، واغفر لنا أجمعين، ولا تردنا خائبين. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس، ونعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا قيامنا، اللهم تقبل منا عبادتنا، اللهم تقبل منا صدقاتنا، اللهم تقبل منا زكاتنا، اللهم تقبل منا دعاءنا، ولا تردنا خائبين. اللهم اغفر لعبدك شاكر الرحمن، اللهم اغفر لعبدك شاكر الرحمن، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأدخلهم الجنة الفردوس، وأعذهم من فتنة القبر ومن عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.